بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا رزاق يا رزاق يا رزاق، هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا غني يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق، يا غني سبحان الله وبحمده، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله والله ربي لا أشرك به شيئا، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا الله يا الله يا الله، يا رب يا رب يا رب، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا غني يا رزاق يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن
شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي ذنوبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق ودرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام.
بيده الخير وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به. تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها. وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات. لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات. لا إله إلا الله سبحان من خلق الليل والنهار. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. لا إله إلا الله سبحان الغفور الشكور. لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم. لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت. لا إله إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة. لا إله إلا الله سبحان ذي الهيبة والقدرة. لا إله إلا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت.
لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب لا إله إلا الله سبحان الحميد المجيد بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم أنت ربي وعلمك حسبي فنعم الرب ربي ونعم الحسب حسبي تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم اللهم إنا نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الظنون والشكوك والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة الغيوب فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا رب يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إني
أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، المنان الحنان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك يا الله يا رحمن، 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 يا الله يا رحمن. وأسألك بأسمائك الوضيئة الرضية المرضية الكبيرة الكثيرة يا الله، وأسألك بأسمائك العزيزة المنيعة يا الله، وأسألك بأسمائك الكاملة التامة يا الله، وأسألك بأسمائك المشهورة المشهودة لديك يا الله يا الله، وأسألك بأسمائك التي لا ينبغي لشيء أن يتسمى بها غيرك يا الله، وأسألك بأسمائك التي لا ترام ولا تزول يا الله، وأسألك بما تعلم أنه لك رضا من أسمائك يا الله، وأسألك بأسمائك التي سجد لها كل شيء دونك يا الله، وأسألك بأسمائك التي لا يعدلها علم ولا قدس ولا شرف ولا وقار يا الله، وأسألك من مسائلك بما عاهدت أوفى العهد أن تجيب سائلك بها يا الله، وأسألك بالمسألة التي أنت لها أهل يا الله، وأسألك بالمسألة التي تقول لسائلها وذاكرها سل ما شئت وقد وجبت لك الإجابة يا الله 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 يا الله، وأسألك بجملة ما خلقت من المسائل التي لا يقوى بحملها شيء دونك يا الله، وأسألك من مسائل
سائلك بأعلاها علوا وأرفعها رفعة وأسناها ذكرا وأوسطها نورا وأسرعها نجاحا وأقربها إجابة وأتمها تماما وأكملها كمالا وكل مسائلك عظيمة يا الله وأسألك بما لا ينبغي أن يسأل به غيرك من العظمة والقدس والجلال والكبرياء والشرف والنور والرحمة والقدرة والإشراف والمسألة والجود والعظمة والمدح والعز والفضل العظيم والرباج والمسائل التي بها تعطي من تريد وبها تبدئ وتعيد يا الله وأسألك بمسائلك العالية البينة المحجوبة من كل شيء دونك يا الله يا عظيم يا عزيز يا كريم يا فرد يا وتر يا أحد يا صمد يا الله يا رحمن يا رحيم أسألك بمنتهى أسمائك التي محلها في نفسك يا الله وأسألك بأسمائك المخصوصة يا الله وأسألك بأسمائك الجليلة الكريمة الحسنة يا جليل يا جميل يا الله وأسألك بما سميته به نفسك مما لم يسمك به أحد غيرك يا الله وأسألك بما لا يرى من أسمائك يا الله وأسألك من أسمائك ما لا يعلمه غيرك يا الله وأسألك بما نسبت إليه نفسك مما تحبه يا الله وأسألك بجملة مسائلك الكبرياء وبكل مسألة وجدتها حتى ينتهي إلى الاسم الأعظم يا الله وأسألك بأسمائك الحسنى كلها يا الله وأسألك بكل اسم وجدته حتى ينتهي إلى الاسم الأعظم الكبير الأكبر العلي الأعلى وهو اسمك الكامل الذي فضلته على جميع ما تسمي به نفسك يا الله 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 يا رحمن يا رحيم أدعوك وأسألك بحق هذه الأسماء وتفسيرها فإنه لا يعلم تفسيرها أحد غيرك يا الله وأسألك بما لا أعلم ولو علمته سألتك به وبكل اسم استأثرت به في علم الغيب عندك أن تصلي على محمد عبدك ورسولك وأمينك على وحيك وأن تغفر لي جميع ذنوبي وتقضي لي جميع حوائجي وتبلغني آمالي وتسهل لي محابي وتيسر لي مرادي وتوصلني إلى بغيتي سريعا عاجلا وترزقني رزقا واسعا وتفرج عني همي وغمي وكربي يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم يا وكيل يا كفيل يا كافي يا شافي يا حكيم يا قديم يا كافي يا شافي
يا عالم يا حاكم يا كافي يا شافي يا حنان يا منان يا كافي يا شافي يا حكيم يا حكيم يا كافي يا شافي يا منيع يا سميع يا كافي يا شافي يا قادر يا مقتدر يا كافي يا شافي يا هادي يا بادي يا كافي يا شافي يا ظاهر يا باطن يا كافي يا شافي أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه يا الله يا الله يا الله الأمان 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 من زوال الإيمان يا دائم المعروف يا قديم الإحسان ويا هادي المضلين إياك نعبد وإياك نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت بسم الله والحمد لله بسم الله والشكر لله بسم الله والقدرة لله بسم الله والملك لله بسم الله والقبلة لله بسم الله والمنة لله بسم الله والعظمة لله بسم الله والعزة لله بسم الله والسلطان لله بسم الله والمجد لله بسم الله والقهر لله بسم الله والهيبة لله بسم الله والكبرياء لله بسم الله والمسجد لله بسم الله والنعمة لله بسم الله والبقاء لله بسم الله والسقاء لله بسم الله والشقاء لله بسم الله والنعماء لله
بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على خير خلق محمد وآله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عفو يا غفور يا قاضي الحاجات، يا مجير يا منير يا قاضي الحاجات، يا شامخ يا باذخ يا قاضي الحاجات، يا نفاح يا مرتاح يا قاضي الحاجات، يا مفتح الأبواب يا قاضي الحاجات، يا بصير يا ظهير يا قاضي الحاجات، يا قاضي يا عادل يا قاضي الحاجات، يا ملك يا قدوس يا قاضي الحاجات، يا ملك يا قدوس يا قاضي الحاجات، يا فاصل يا واصل يا قاضي الحاجات، يا مهلك يا منتقم يا قاضي الحاجات. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين، ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أحسن بها روحي وجسدي، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أقي بها نفسي وأهلي ومالي، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ملجأ كل حارب وخائف، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
عظيم أضعف بها كيد من كادني لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أزيل بها مكر من مكر بي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أهين بها من أهانني أستغفر الله العظيم وأتوب إليه عدد ما خلق أستغفر الله العظيم وأتوب إليه ملء ما خلق أستغفر الله العظيم وأتوب إليه عدد ما في السماوات والأرض أستغفر الله العظيم وأتوب إليه ملء ما في السماوات والأرض أستغفر الله العظيم وأتوب إليه عدد ما أحصى كتابه أستغفر الله العظيم وأتوب إليه ملء ما أحصى كتابه أستغفر الله العظيم وأتوب إليه عدد كل شيء أستغفر الله العظيم وأتوب إليه ملء كل شيء سبحان الله وبحمده عدد ما خلق سبحان الله وبحمده ملء ما خلق سبحان الله وبحمده عدد ما في السماوات والأرض سبحان الله وبحمده ملء ما في السماوات والأرض سبحان الله وبحمده عدد ما أحصى كتابه سبحان الله وبحمده ملء ما أحصى كتابه سبحان الله وبحمده عدد كل شيء سبحان الله وبحمده ملء كل شيء الحمد لله عدد ما خلق الحمد لله ملء ما خلق الحمد لله عدد ما في السماوات والأرض الحمد لله ملء ما في السماوات والأرض الحمد لله عدد ما أحصى كتابه الحمد لله ملء ما أحصى كتابه الحمد لله عدد كل شيء الحمد لله ملء كل شيء لا إله إلا الله عدد ما خلق لا إله إلا الله ملء ما خلق لا إله إلا الله عدد ما في السماوات والأرض لا إله إلا الله ملء ما في السماوات والأرض لا إله إلا الله عدد ما أحصى كتابه لا إله إلا الله ملء ما أحصى كتابه لا إله إلا الله عدد كل شيء لا إله إلا الله ملء كل شيء الله أكبر عدد ما خلق الله أكبر ملء ما خلق الله أكبر عدد ما في السماوات والأرض الله أكبر ملء ما في السماوات والأرض الله أكبر عدد ما أحصى كتابه الله أكبر ملء ما أحصى كتابه الله أكبر عدد كل شيء الله أكبر ملء كل شيء لا حول ولا قوة إلا بالله عدد ما خلق لا حول ولا قوة إلا بالله ملء ما خلق لا حول ولا قوة إلا بالله عدد ما في السماوات والأرض لا حول ولا قوة إلا بالله عدد ما أحصى كتابه لا حول ولا قوة إلا بالله ملء ما أحصى كتابه لا حول ولا قوة إلا بالله عدد كل شيء
لا حول ولا قوة إلا بالله ملء كل شيء. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عدد ما ذكره الذاكرون وعدد ما غفل عن ذكره الغافلون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لي وترحمني وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون. وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت. اللهم إني أعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلني. أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي وشر الشيطان وشركه وتقرأ وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. اللهم إني أعوذ بك من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي وبصري وقلبي ومنيي. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء.
اللهم إني أعوذ بك من شر ما عملت ومن شر ما لم أعمل. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحيني ما علمت الحياة خيرا لي وتوفني إذا علمت الوفاة خيرا لي. اللهم وأسألك خشيتك في الغيب والشهادة وأسألك كلمة الحق في الرضا والغضب وأسألك القصد في الفقر والغنى وأسألك نعيما لا ينفد وأسألك قرة عين لا تنقطع وأسألك الرضا بعد القضاء وأسألك برد العيش بعد الموت وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم أنت الحي القيوم العلي العظيم الخالق الرازق المحيي المميت البديء البديع، لك الجلال ولك الفضل ولك الحمد ولك المن ولك الجود ولك الكرم ولك الأمر ولك المجد ولك الشكر وحدك لا شريك لك، يا واحد يا أحد يا صمد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صل على محمد وآل محمد واغفر لي وارحمني واكفني ما أهمني واقض ديني ووسع علي في رزقي، فإنك في هذه الليلة كل أمر حكيم تفرق ومن تشاء من خلقك ترزق فارزقني وأنت خير الرازقين، فإنك قلت وأنت خير القائلين الناطقين. واسأل الله من فضله فمن فضلك أسأل، وإياك قصدت ولك رجوت فارحمني يا أرحم الراحمين.